متابعينا بالصلاة على محمد وآل بيت محمد. طبعا شغل كل عراقية معتبرة نادرة، كل كان معتبرات. قلت عصرية وصلوات ملتمين ما شاء الله، صلى على محمد وآل محمد، والأجواء تخبل. استكان الشاي أكيد راح يتخدر على النار. شنو متابعاتي؟ تعال نشوفن ايش عندكن. كيلوين قلت خلينا اسوي لهم ولم العويل، صلى على محمد وآل بيت محمد. هاي عندنا شنو هو؟ مبروش. شوفوا لنا شلون ترفه، شوفوا متابعاتي شلون ترفه صارت هشه تخبل. وهنا عندنا شنو؟ سوينا حلقوم ما شاء الله، ان شاء الله الف عافية على ياكلون. وهنا شنو؟ البقلاوه. هنا قصة التمر تخبل، صلى على محمد وآل محمد. العجينة الفورية صارت رهيبة. نجيكم فيديوهات جديدة، لا تنسونا من اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، واللي يريد خطوات الكليجه مالتم حسوني يدخل على القناة ويشوف. نجيكم فيديو جديد ان شاء الله.